بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أحبابي وأخواتي، أقدم إليكم اليوم تفسير رؤية المكالمة الهاتفية في المنام. المكالمة الهاتفية في منام البنت العزباء، هذه الرؤية بتدل على زوال الهموم والأحزان، وتشير إلى السعي في كسب الرزق. وإذا كانت المكالمة الهاتفية من شخص غير معروف في المنام تدل على الكلام بالسوء عليها بين الناس، وربما دلت رؤية المكالمة من شخص غير معروف على اتهامها بتهم باطلة. أما إذا كان العكس، إذا كانت المكالمة الهاتفية من شخص معروف في المنام بالنسبة للبنت العزباء بتدل على الخير، بمعنى بتدل على الخير القادم إليها، سواء كان في شكل رزق أو على هيئة رزق قادم لها في مال، أو شخص سوف يتقدم إليها قريبا. ورؤية المكالمة الهاتفية التي لم يرد عليها في منام البنت العزباء يدل على ضياعها فرصة ربما زواج من شخص صالح. ورؤية تلقي مكالمة هاتفية من الأم في الحلم بالنسبة لبنت العزباء بتدل على الأخذ بمشورة أهلها. رؤية الكثير من الفتيات البنت العزباء ترى في المنام الاتصال الهاتفي من حبيب سابق، هو دليل على عودة الوصال معه، وربما دلت على تحسن العلاقة بينهما. ورؤية الاتصال الهاتفي من حبيب سابق ومتخاصمة معه هذه البنت بتدل على سماع أخبار بتحزنها عنه. رؤية الاتصال الهاتفي والعتاب مع حبيب سابق في المنام للعزباء بيدل على استمرار الحب والمودة بينهما، ويدل على لقائه أو الاجتماع به. ورؤية المشاجرة باتصال هاتفي مع حبيب سابق في المنام بيدل على تعرضها للخديعة. وعدم الرد على الاتصال الهاتفي من حبيب سابق في حلم البنت العزباء بتدل على انقطاع أخباره عنها. بالنسبة للسيدة المتزوجة، المكالمة الهاتفية هو دليل على سعة العيشة والهناء، وتدل على صلاح أحوالها. ورؤية التكلم على الهاتف في المنام بالنسبة للسيدة المتزوجة بتدل على تبدل أحوالها للأفضل. رؤية تلقي مكالمة هاتفية من شخص معروف في منام السيدة المتزوجة يتدل على تلقي بشرى سارة. ربما دلت الرؤية على إجراء مكالمة مع شخص معروف في الحلم السيدة المتزوجة على تلقيها خبر حملها بإذن الله إذا كانت منتظرة حمل في الواقع. رؤية شخص غير معروف بيتصل بالسيدة المتزوجة في المنام تدل على خبر بيشغل بالها. ربما دلت إجراء المكالمة الهاتفية مع شخص غير معروف في حلم المتزوجة على الصيت السيء لها. ورؤية تلقي مكالمة هاتفية من الزوج في المنام للسيدة المتزوجة بيدل على عودته إن كان مسافرا. وربما دلت إجراء المكالمة الهاتفية مع الزوج والخصومة معه في الحلم للمتزوجة على حل الخلافات والمشاكل بينهما. بالنسبة للسيدة المطلقة أو الأرملة، فإن المكالمة الهاتفية دليل على انتهاء ألمها وأحزانها، وربما دلت على تحسن أحوالها. وإذا رأت الاتصال من شخص متخاصمة معه في المنام تدل على انتهاء المشاكل وحل الخلافات في حياتها. رؤية شخص معروف بيتصل بالسيدة المطلقة والأرملة بيدل على فرحة قريبة لها. ربما دلت رؤية على إجراء مكالمة هاتفية مع شخص معروف في الحلم على تحقيق أمنية. رؤية المكالمة الهاتفية وعدم الرد في المنام للمطلقة والأرملة بتدل على ضياعها رزق. بتشير الرؤية إلى التحدث أيضا المكالمة الهاتفية طويلة إلى تحقيق مرادها بعد طول انتظار. حلم الاتصال الهاتفي من طليق السيدة المطلقة دليل على العلاقة الجيدة معه بعد الطلاق، ربما دلت على رجوعها إليه. ورؤية الاتصال الهاتفي بالطليق المتخاصمة معه السيدة المطلقة تدل على تخلصها وانتهائها من المشاكل معه. ورؤية تلقي الاتصال الهاتفي من طريق المتخاصمة معه في المنام المطلقة بتدل على سوء أفعاله. وبتشير رؤية العتاب باتصال هاتفي مع الطليق في الحلم على استمرار الحب والاحترام بينهما. والشجار باتصال هاتفي مع الطليق في المنام تدل على تعرضها للشر. ورؤية الفرح بتلقي اتصال هاتفي من الطليق في الحلم تدل على الفرح بلقاء معه فعلا.
بالنسبة للمرأة الحامل، المكالمة الهاتفية في المنام للحامل دليل على الفرح بمعرفة جنس الجنين، ربما دلت الرؤية على الولادة بخير وسلام. ورؤية الزوج بيتصل في المنام للحامل بيدل على فرحه ورضاه بالحمل، وربما دل على المرور بمشاكل، إذا كانت رأت المكالمة الهاتفية مع شخص متخاصمة معه السيدة الحامل، يعني المرور بمشاكل صحية. ورؤية تلقي مكالمة هاتفية مفرحة في المنام للحامل يعني الرزق الوفير لها والخير الكثير بعد الولادة. ورؤية الاتصال بشخص معروف في منام الحامل بتدل على بشائر خير، قادمة لهذه السيدة. أما الشخص الغير معروف يدل على معاناتها وألمها. أحبابي وأخواتي، أتمنى أن يكون التفسير قد نال إعجابكم. لمتابعة الدائمة بقناتي فسر حلمك مع علا، اشترك في القناة، فعل زر الجرس، اختار الكل، والضغط على زر اللايك ليصلكم كل جديد. تحياتي لكم جميعا.